راجلي مات في شهر العسل. المهم انا تلاقيت به في جديده، انا كنسكن في جديده، بنت جديده، هو ولد كازا. تعرفت عليه ما داش بزاف، جا خطبني من عند امي، تزوجنا، مشيت معاه لكازا، كرينا واحد البيت، كيخدم ويعاود يرجع. حمد الله في داك الشهر ديال العسل. واحد النهار جا في العشية قال لي شنو رايك نمشيو عند امك نباتو معاها، نقضيو معاها الليلة نباتو معاها. فرحت وافقت، جمعنا ال paquetage ديالنا، مشينا تقدينا، قبطنا الطوبيس للمحطه الكيران، مشينا وصلنا للجديده، مشينا عند امي فرحات بينا. المهم ديك العشية طيبنا، ضحكنا، جلسنا، بتنا معاها، الصباح عندنا فطرنا، الغدا تغدينا، بغينا نرجعوا بحالنا لان الغد اللي هو خصو يخدم. الوقت اللي حنا خارجين خرجت معنا امي، قالت لك بغات توصلنا للمحطه ديال الطوبيس. قلت لها بلاش، الولد في يديها ثقيل عليها، بلاش غير تبقى حنا نمشيو. المهم تسالمنا، الله يوصلكم على خير، الله يوصلكم على خير. مشينا انا وياه غاديين في الطريق. اللي بغيت نقول هو ان راجلي قبل حكيت لي على الماضي ديالي، انا فايته مزوجه وعندي ولد، مزوجه ولكن عرفي. ديك الساعة كانت عندي 13 عام عفوا، قاصر. مشينا عند العدول ولكن ما قبلش. والديا ووالديه كتبوا ورقة، كل واحد عنده copie واحتفظوا بهم زعما حتى ندير 18 عام ويزوجونا. والمهم ملي مشيت لعندو هكاك مزوجه بها عرفي، الشهر الاول الثاني الثالث ولا غير الشتم الضرب، يعني العيشة الضنكه، وانا عندي 13 عام. وكل مرة كنجي لدارنا يعاودوا يرجعوني، هادي ما صبرتش ما قدرتش، حملت ما بقى بيني وبين والو. رجعت لدارنا حامله. المهم ملي ولدت ما شافو هو، ما جا ما سول على الدري، لا هو ولا والديه لا خواتاتو لا. المهم ما جابوا ليه مرة حتى شكلاطه. سنين وانا كنربيه انا وامي، امي مطلقه يعني غير انا وامي والدري. المهم ملي تعرفت على هاد ولد الناس وتكاتبنا كيف قلت، تزوجنا غير هكذا، درنا العقد بيناتنا وهكذا، ومشيت معاه فاش كرينا ديك البيت، عايشين بخير، كيمشي ويجي يلقاني في المحل عادي. وحنا قبل ملي كنا يعني مخطوبين كنا كندوزو من تما، لانه هو ولد الحومه كيف قلت، يعني الراجل الاول ديالي ولد الحومه وعنده محل ديال الحلاقة. كنا دائما كندوزو كنشوفوه وكيشوفنا، عمرو ما كتكلم معايا لا بوحدي ولا معاه. الا كنا في البحر هكا في جديدة كنشوفوه من البعيد وكيشوفنا، عمرو ما دار حتى شي حاجة. هاد المرة هادي حنا غاديين هكا دايزين من الجهة حتى كنسمعوا عندك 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 عندك، من درنا كنلقاه جاي قاصدنا، قابض جنويه في يديه، ضرب راجلي العنق، راجلي طاح. ديك الساعة راجلي ما لقى ما يدير، لانه هو كان فايت مهرس وداير القبص في يديه، يعني ما قدرش بيد وحده. انا جيت نحامي، ضربني لظهري 14 الغرزه وودني زوج الغرزات. كنغوت في الزنقة، كنغوت الناس يجيو يعتقونا، والو. وكان الحد، الزنقة عامرة بالناس والقهاوي عامرين، كلهم قابطين تقريبا التليفونات وكيصوروا، وتقول واحد واش بغى يعتق. المهم راجلي تنشر، الدميات نازله منه، تقول هادو الحواله كيتنحروا. حتى راجلي فات فيه الفوت، عاد جا الامن وجات l'ambulance، هزونا انا وياه في l'ambulance. كنقول لهم قبطوا ليه راسو لا يطيح، وكنهضر معاه وكنشوفو تخنق، ما قدرش مازال يتكلم، ما قدرش يتنفس. مني وصلنا انا دخلوني لجهة هو لجهة، كيخيطوا فيا، كنقول لهم انا غير قولوا لي واش ميت. كيجيو عندي شي اطباء ولا جاو عندي شي ممرضين ممرضات قالوا لي لا راه غادي يزيدوا غير الدم ما تخافيش. راجلي في شهر العسل مات وخلاني. المهم دوزنا الجنازة، لبس الابيض هكذا. واحد الوقت بديت كنحس براسي ماشي هي هذيك، دائما عيانه كنرد هادي. قالت لي امي سيري للطبيب. مشيت عند واحد الطبيبة، مرة كنت كندوز عندها النساء، فحصاتني لقاتني حامله، ولدت وليد. دابا انا عندي زوج الولاد، واحد با ميت والاخر با محكوم عليه بالاعدام. تبقاو على خير.